مهونة يا ابن عمي. الله يخلي لي اياك يا سعاد. رح ابعث لك مع عصام شوية كوسايات، ما رح استفحلهم، رح انقيهم هيك مكلتمين، انت بيحفريهم هيك على تقاني. طاري على بالك وسامح شيء. كأنك قاعد بقلبي. وبعت لنا شوية قطايف عصافيري للتحلاية تقبرني. تكرم عينيك. يلا الله مع السلامة. مهونة. برشك ها؟ اوعك ها، بعبيكي من فوق لتحت. جميلة قلت لك انا برجيكي، انا برجيكي، انا برجيكي. شي حلو والله، شي حلو انت وياها. لك كم مرة قلت لكم بس نخلص كسر سفرة بتلموا الصحون وبتضبوا الاكل بنمليه؟ كم مرة ها؟ يلا تحركي على شغلك انت وياها. حاضر يا عمو. شو هالجيل هاد؟ لما كنت قدهم كان على ايدي ولد. الله يذكرك بالخير يا بوران، اكيد عم تتذكريني مثل ماني متذكرتك. خير ان شاء الله. دلال، شوفي مين على الباب. حاضر يا ماما. قلتي لي اجت لعنا ام زكي الداية؟ ايه، وسألت عنك، قال بتحب تشرب القهوة من ايديكي. ايه اسأل عليها عزرائيل ان شاء الله. صحيح جميلة، ليه ما بتحبيها لام زكي؟ يعني ما بتعرفي ليش؟ ايه ما في مرة اجت لعنا الا وكفت وراها نسوان الحارة. رجلها جرارة، لا بطيئة ولا بطيء سيرتها، لا وشو كل ما بتجي بتضل بتبحلق فيه وبتشقلني من راسي لاساسي. ليه ما بتعرفي انه ام زكي بتشتغل خطابة كمان؟ ايه بتكون حاطتك براسها لشي عريس بالحارة. يبعت لك حمى على الحكي يا دلال، إذا سمعتك أمي عم تحكي هيك شو بتساوي؟ ايه والله والله لتحبسك ببيت المونة حتى الفيران تقلمت اذنيكي قرمطة. ايه روحي روحي ضيفيهم القهوة، ولي عليكي شو صايرة قوية. إن شاء الله بيسلموا هالديات. ما شاء الله وكان، اللهم صل على النبي، لك اللهم صل على النبي. الله يحميكي يا جميلة، الله يخلي لك هالولاد يا سعاد خانم. عندك هالجميلة ودلال ما شاء الله عليهم، كل وحدة منهم بتقول للقمر غيب لقعد عواضك قاضي ومفتي ونقيب. إن شاء الله بتفرحي فيهم يا حق وبتشوفيهم قاعدين على الأسكي. تسلمي يا أم زكي، بوجودك إن شاء الله. ما قلتي لي شو أخبار بنتك بوران؟ إلي زمان ما شفتها عنكم. بالظاهر جوزها ما عم يخليها تجي لعنكم. لا أيوه، بوران دايما بتجي بتزورنا. ها الله علي. سمعتي شو صار بالحارة امبارح؟ شغلة ما كانت بالحسمان يا لطيف. ايه سمعت، والله عدلية ما بتستاهل إلا كل خير. الله وكيلك، من بعد ما سمعنا هالسمعة والناس كلها خايفة، حاكم من زمان ما سمعنا بهيك قصص. حارتنا طول عمرها عايشة بأمان من بعد ما تاب الإيدعشري عن السرقة. ليش الإيدعشري كان حرامي؟ ايه كان مكعي الحارة ومكعي رجال المخفر، كل الناس بتعرف قصته، واللي على عيونه بيقولوا عليه ايده خفيفة. الله يجيرنا. ها اجوا نسوان الحارة حابين يشربوا فنجان قهوة عندك سعاد خانم. يا ميت أهلا وسهلا، افتحوا الباب يا بنات.